عسلامة ومرحبا بكم. اليوم نحب نفسر لكم كيفاش نلقاو الشيك متاعنا على السيستم وكيفاش نجمو نعديو لا كوموند شيك. باهي باش ناخذو اكزامبل ان بارتنير من تونس وان بارتنير من الجزائر. فوالا دونك عندي هوني لاباج كالعادة معناتها نمشيو نكتبو arvia-nature.net/login باش نلقاو ليدونتيفيون والمود باس نكتبوهم كما تعودنا TN يعني en ماجيسكول ورقم بطاقة التعريف بعديك المود باس نكوشيو الكود كاتشا ونعملو كونيكسيون. هوني باش نمشيو نفيرم معناتها سيت فينيتر هذه نمشيو للداشبورد ونمشيو للشيك كما قاعدين تشوفوا هوني باش نلقاو لا ليست دي ديفيرون شيك اللي عندنا. وهوني ملاحظة راهو احنا اذا كان الشهر هذا مثلا لو موا اون كور الشهر هذا اللي احنا فيه عملنا فيه الكوموند نتاع 450 والا بلوزيور كوموند يعني برشا طلبيات ومجموع نتاعهم في نفس الشهر 450 اسي فانه الشيك نتاعنا ما نلقاوهوش في الشهر هذا راهو باش يجينا في اول الشهر المقبل. دونك فوالا عندنا هوني مثلا 100 اسي كيما تراو لو مونطون عندنا 100. دونك الشيك اللي نعرفوه اللي هو قيمته 100 دينار احنا باش نخلصوا عليه كان 30 دينار. 100 اسي كيما تشوفوا ديبي كامباني يعني وقتاش الشيك هذا يتعمل هاكا في نوفمبر فان دو كامباني يعني في آخر الشهر 30 نوفمبر. الدات ديكسبيراسيون هذه هي حاجة باهية برشا اللي هي راهو يقعد عام كامل راهو كما تشوفوا 30 نوفمبر 2022 هذه حاجة باهية خاطر قبل كانت الفاليديتي متاعو صغيرة دونك لي بارتنير معناتها كانوا برشا دي بارتنير خسروا لي شيك متاعهم لأنهم ما عدوهمش في البريود متاع الصلوحية. دونك توا عنا عام كامل دونك ما نتصورش حتى شريك باش يضيع الشيك متاعو. بالنسبة لليتا باش نلقاو ديسپونيبل هذاك هو اللي باش نستغلوه الشيك دونك باش نعديو الكوموند متاعنا. باش نمشيو اكسيون كيما نعديو كوموند فوالا دونك باش نختاروا لو برودوي هوني باش نعطيكم جوست ان اكزامبل تري سامبل مثلا باش نعدي اني هوني 3 ويل دارغون تنقول لكم علاش. خاطر عندي دي remarques هوني نشوفوا لو بري كاتالوج توتال بري كاتالوج 140 و 400 دونك النت كما تشوفوا توتال نت ابيي 43 و 984 باش نحاول هوني نعدي لا كوموند. شنو باش يطلع لي كما تشوفوا هوني باش تطلع erreur votre commande doit avoir un montant entre 95 et 105 AC. Donc هذه justement c'était ma remarque راهو نردوا بالنا الكوموند نتاع الشيك ما ينزمهاش تفوت 105 AC 105 AC. فوالا دونك نحيو هذه الطلبيه هذه دونك كما قلنا يعني 100 اسي تخلص عليهم 30 اسي ولكن ما ننساوش لي فري دو ترانسبور باش نزيدوا لي فري دو ترانسبور. هذه هي العملية راهي سهلة على الآخر كيما نعديو إن كوموند. فما ملاحظة أخرى نحب نقولها لكم اللي هي بالنسبة للشيك راهو ما فماش لي تيستور فهمنا ما نجموش نعديو لي بارفان ما نجموش نعديو كل لي تروك نتاع البوبليسيتي يعني نتاع أخفية لي ستيلو لي حتى لو ساك ايزوتيرم البورت كلي هذوك الكل راهو ما نجموش نعديوهم في كوموند شيك تفهمنا. وحاجة أخرى راهو لي بري نتاع لي برودوي راهم بالفالور نتاعهم اسي بري كاتالوج اش معناتها sans prendre compte دي برومو اون كور معناتها حتى لو كان عندنا اون بروموسيون في الوقت هذاك فانه الباز نتاع الكالكول نتاعنا باش يكون على السوم الاصلي نتاع البرودوي. فوالا هذا هو شنو حبيت نقول لكم. هذا بالنسبه دونك ليكزامبل التونس. توا باش نمشيو ناخذو ان اوتر اكزامبل اللي هو نتاع الجزائر. دونك عندي هوني مقيدته دونك كيف العاده دي زد اون ماجيسكول فوالا نورمالمون هذا هو كالعاده نعملو كونيكسيون. نعملو كونيكسيون باش ندخلو للكونت اللي في الجزائر. بون
هوني ما عنديش ان شيك ديسپونيبل عند شركائي الجزائرية، ولكن مش مشكل، سي ان فيت كيما اللي شفناه يعني في عند الشريك التونسي، يعني نفس الشيء، ولكن بيان سور حسب العملة متاعنا، حسب الدراهم الجزائرية. الوغ سامحوني نمشيو للشيك. بالنسبة للشيك باهي احنا شقلنا 100 اسي نعديو عليها 30 اسي. دونك هوني باش نفسر لكم بالنسبة للجزائر نضربو في الستة، دونك 100 اسي تولي 600 اسي، تفهمنا، و30 اسي نضربوها في الستة تولي 180 اسي. الوغ 600 اسي هذيا بالدراهم الجزائرية بالالف، ولكن احنا على السيستم راهو العملة متاعنا هي الدينار الجزائري، معناها باش نزيدو صفر اخر. دونك باش نلقاو 6000 دينار جزائري، المونطون تاع الشيك هو 6000 دينار جزائري، ولكن احنا راهو باش نخلصو عليه كان 1800 دينار جزائري، دينار جزائري بيان سور زائد يعني نقولوا احنا معلوم معلوم التوصيل. فوالا، وهوني باش نوريكم ليكزامبل هذا. الوغ ديجا اوتيليزي كيما قلت لكم. دونك باش نحلو الكوموند نتاعنا جوست باش نشوفوا حاجه اللي هي الوغ لو بري كاتالوج. توتال بري كاتالوج عندنا 5860 دينار جزائري، يعني 586 ألف بالدراهم الجزائرية، ولكن هذا قيمة الكوموند، ولكن احنا خلصنا عليها كان 2280 دينار جزائري، يعني الوغ يعني 228 ألف. فوالا 228 ألف كما قلت لكم، هي 180 ألف جزائري مع مصاريف التوصيل. إن شاء الله يكون يعني هذا واضح. وبالنسبة دونك ملاحظة هوني تردوا بالكم بالنسبة للشيك بالنسبة للجزائر، لأنه يلزم لو بري كاتالوج يلزم يكون ما بين 5700 دينار جزائري و 6300 دينار جزائري. شو معناتها؟ معناتها ما بين 570 ألف و 630 ألف. مي سينو بالنسبة للبقية يعني لو برانسيب هذاك هو سي لو ميم. فوالا، إن شاء الله تكون الإفادة حصلت، وإن شاء الله بيان سور نشوفوا دوتر فيديو نفسروا أكثر حاجات.